صباح الخير، شلونكم؟ طبعا رايحين سفرة، حجزنا فيلا وراح نروح نبقى يومين، طبخ، فعاليات، ضحك، سوالف، شقة ومناظر، وان شاء الله اسولف لكم قصة هناك من وراح احاول اغطي لكم كل الاجواء واصور لكم اياها. طبعا لان احنا سوينا هاي السفرة قبل الامتحانات مال ال final النهائية راح تبدي، فقلنا شوية نرفه عن روحنا ونسافر. لا تنسون like، share وال subscribe. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. اغلب السياحة عليهم يجون بالصيف، بس هسه بالشتاء يعني قليلين. بس احنا رايحين نتسوق، فهذول الشباب فامشوا ويانا. 1074 ليرة. بس احنا الفاتوره مالتنا. يلا حسين. يلا يلا، على كيفكم، لا تتعبون. ايه شوي شوي، ايه على كيف على كيف. يلا. والله ذني ولا غيره. غدا ماكو ترى. ها؟ غدا ماكو، على العشاء راح يخلونا. والله العظيم. ما هسه اخذ سياره وارجع. اي والله صح، لو مو صح نروح نتغدى باسطنبول ونرجع. ايوه. مو حكي. هو الاكل فوق، هسه نروح نشوفهم اياه. ياسين. زين هاي الغرفة يا وقاف، والله هاي الغرفة. والله خلينا نشوفه، خلينا نشوفه، اعطيني المفتاح. اهلا وسهلا، بس خلينا نشوفه، خلينا نشوفه، نشوفه، خلينا نشوفه للمتابعين. بس لهنا توقف. ها؟ تفوت. والله غرفة، جيب الجنطة مرتضى. لا ما والله مضبط روحه، والله فد واحد. اتكيت. اي والله. كله كله. نروح نشوف الطبخ. اليوم يا عراقي. بدون بصل. اصور لقطات هاي، بس تعال كمل كمل صور منها. انزل هناك، خل اسوي بيك مقلب، اشمر عليك هاي. شيش تشمر؟ وخر. لا. بس هاي اشمرها عليك. واحد يفوز، واحد يفوز، ادفع الجامعة، واحد يفوز. جبتوا فحم؟ خشب؟ طبعا انت. شنو هاللحم هذا؟ هذا لحم مغطاه بالشعب. اي جاي تشتمه، صح؟ جاي يشتم، صح انت؟ لا ما. شنو هاي اللوحات؟ شوف اللوحات. طبعا نفس الشيء بس جدري. ايه، لا، بمزح. تعال كذا. لا يا اخوي، انا بدير لها، تعرف، بيني وبينك لا. حسين جاي يسوي حسين. نظف زبالة، يعني انا vlogger عظيم ومشهور. نظف انت ساكت، يلا. علي صوتك، علي صوتك، ان سيارات. انا كان vlogger عظيم. نظف وانت ساكت. يعني انا vlogger عظيم. متواضع. انظف اتصل فيه. تواضع. الله، مين متواضع؟ انا اصلا المفروض قاعد وانتم تشتغلون. امشي، لا تجي ما اريد امشي. بدي اساعدك. اقعد بعد بعد. اعطني شيء ثاني. تعال حمزه، انطي كيس. شغال عنده، انا اعطيك كيس. حمزه، وين كيس؟ وخلي النفس راضي عليك، لا كسرك هسه، يلا. اسمع علام، اختصار لي المشاكل، ها؟ لا ها لا، بمزح، والله بمزح. لا. يلا. يا رب. طبعا هسه هذا اللحم ما يصير نفتح، بس انا راح احاول افتحه لان ما موجود حسوب، فشي يسمونه، على مود لا يطلع البخار ما يصير نفتح. يلا. إيه. المطبخ هذا بس ندخله نطلع تمه. شنو بيض؟ حط الطو. ها؟ مالت من ياسين؟ زواج والله. والله ما زواج. هنا الشباب جاي يشغلون النار. عندنا منقلتين، وهاي المنقلة أول وحدة وبعدها ما مشغلين. أجواء راقية، ها؟ بس محتاجة light هنا. خرب الاجواء. صدق؟ ها؟ يلا. عوض، ترى يجيبون هناك على التأسيس. اخوك اخوك. هي ترى ما عندنا غرقه. لا، اموت اموت. لا، محمد حسوني يوم. لا، جيب جيب جيب. خلينا نزعل نبغى. نزعل نزعل نزعل. خلينا نزعل نبغى، خلينا نزعل نبغى. اي نزع نزع نزع. اختناق اختناق اختناق. يا اخي هو يتحارش. بعد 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 بعد. نزعل نبغى. بقى واحد ما سوينا بيه. تعالوا. هذا صوتكم. هلا حسين. هو يعرف يسوي يا سيدونا. بدون مقاومة. اخ اخ، طلع دم طلع دم. وحيد لي انا، لا تسوي لي شيء. لا بابا، شوف شوف ياسين ياسين. واقف انا. يلا اخذ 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 الدعوات والمي المقرع عليه. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. الله، انا زعلان. يلا ايه. اسمع اسمع، اللي قدام مو اللي ورا. اللباس اللباس. خلينا نزعلهم. لا ما يلا. اوقف اوقف، ارفع اللباس. شباب اقول لك ما رشيت عليهم مي الدعاء. تعال. ها؟ ما يكذب طويل الخايس. شلون كنا؟ لا لا، شلون اطلع؟ خلاص. خرب. خرب. اشك الباب. تعال يا سيدي. ولك حاطيت من الماي. خرب. ولك لا ما اقدر. هاي شغله عيب. الباص يبون الباص. هذه الفرحة الثانية. هسه صرت مثل الانسان القديم انا. شوف شلون جاي. ايش فيك حيدر؟ ليش ما وين حيدر؟ ليش ما صرت تعتمد؟ يا اخي انت تريد. هو انا غير لو ما اتمرض غير كان نزلت. ما تتمرن، كل شيء ما فيك عين. خربانة. شيك شيك، شو تريد؟ مرة باو. ها، تريد اللي يضربها؟ باو. عمي سوي له هيجي. ايه. هذا اللي يسميه، هذا اللي يسميه. كان غير زوجي شو بس ثلاثة. شنو بيدك واحد اسحب. والاجواء فشي بعد المسبح. ياسين، اريد اسالك سؤال ياسين، انت كلك صراحة. زين، الدليميه صار لها من الساعة 3 الظهر لحد هسه ما صايرة. ها ياسين؟ شو هذا اختلف عليك؟ احنا اشتغلنا ب5:30. لنفرض بال4. 5:30 وين 4 وين؟ صدق شو ربطته؟ يلا بال5 ونص. ونص. هسه بين ساعة؟ هسه بال9. 6:45. 9:30 هسه. 6:45. هاي على لندن. نزل عندهم الصبح. طبعا اعذرونا على التقصير، وهذا كله قليل بحقكم. رجلينا. الف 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 عافية، الف عافية. تفضل. ان شاء الله هذا يعجبكم الطبختي هاي، طبخنا اليميه طبعا. لا تهضم. اكبر كذاب هو بس صب. شباب. اكثر شيء سواه صب، صار له ساعة قاعد يلعب دومنا. انا الطبخ. الشيف يا هذا هنا. الطبخ حسنين. اي والله. الشيف. حسنين. يا هو هسه حسنين يا حسين. حسنين طبخ. شو انا وحسنين شنو؟ مو واحد. شلون واحد؟ بس شلون واحد؟ انا وياك واحد. لا اي، احنا اثنين، قسمها على اثنين واحد. انت حسين انا حسين، اذا قسم. اي، نفس الحال نفس الحال نفس الشيء. هذا مش راح لا تندمج وياي ولا اريد اندمج وياك، الله يخليك. والله العظيم خليك بحالك. المهم هذا عذرونا على التقصير، وان شاء الله الطبخ يعجبكم هو يا عذروني، وبالعافيه. هم من يعذرون؟ عزيمتكم وتردوها خلصت بعد، وشكرا جزيلا، bye bye. مش راح اشوف. هذا مرتضى والله. يا ولد. لا حد يسوي بخباثه، عوف الغلس والعقل. مين راح يلعب السوا؟ يضربني. مين يلعب هاي؟ لا قاعد تخافي، هذا حيدر. لا ارجع. لا حميد شوي. ايش راح نلعب يا شباب؟ حيوا حيوا الاطفال. دقيقة دقيقة دقيقة، هسه مين راح يلعب؟ احنا هسه احنا بس الأربعة؟ لا لا، سوى عدد. انا وياكم. عدد عدد. عندنا اسماء. يلا تعال. ها؟ ما يلعب. لا. اشكركم تصورون. انا قاعد. قاعد. يلا 1 2 3. لسان شلون؟ شنو؟ بس ما هو شيء. يابا خلينا نفهمهم. يضرب يحسر، ما جابه صح. دقيقة دقيقة. تضبط. هسه قولوا لي من الواقف وراي، ما اعرف من الواقف وراي. اني إيه. وحيدر وأم... شو اسمه؟ وياسين. ياسين وحسين. اهلا وسهلا. مرتضى وين؟ ما ادري. ما العب ما العب. ومصطفى. جاي يصور. جاي يصور. وصبري. جاي يدخن. صار لي ساعة اسوي. معك حسين. شو اسمه حيدر. هذا حسنين، حسين هنا. حسنين. ضربة قوية والله. اول واحد بغل ياسين. خطأ. اللي وراه. لا حد يقول لا، احنا نقول عاد ما يعرفون. حيدر. حيدر انت اليوم هو رسلني. تعال اقعد اخوي، تعال تعال حبيبي، تعال واو، تعال. زاد نظاره. يجيب المناظر. ايش عرفتني؟ ها؟ ايش عرفتني؟ بقى المفروض تشكرني بسرعة. اي مو خشمي. ها. ياسين. ما لحقني. بس شو؟ روح كمل العب. شنو هذا يا ستة لوتو صاير؟ شنو؟ حسنين. لا حبيبي. شوفوا انتم مصدومين. اول شيء خشمه خطيه، يريد يتنفس الولد. يلا. حسين. خطا خطا. محمد. خطا. شو يعني ضربه قوي؟ حسين. خطا. حسين. خطا. محمد. خطأ. حسين. خطا. حسين. سلمت على ام حسين، اربعة يطقون بيك انت على حسين. انت بس محمد. يا ولد لا حد يضرب علي زين. انا يا رب اشهد ان لا اله الا الله واشهد انك لا تحبني، انا ادري بيكم انتم اخواني والله. يا شباب بس على كيفكم. دقيقة. زين. خمد اشوف. لا. والله العظيم. والله والله. والله بس باعوا. هذا يزغل يعني. باعوا. زيدك. لا بس لا والله. لا لا جاي يشوف. والله ما جاي اشوف والله. والله. والله لا. والله العظيم. ترى ما قتلتهم. ها؟ هم ما قتلتهم. ضربني على اذني. هم انطوني الكريستال. ضربني على إذني. والله العظيم مو بايق بس ثلاث بيوت. يلا. شباب بسرعة تسوون. ها؟ يلا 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 حيدر، يلا استعد. واحد دقيقة خلينا نسوي. توزع توزع توزع. ايش؟ لا. وخر ايدك. لا لا وخر. لا حسين لا حسين حسين لا لا بشرف لا. بس عليك حسين. عليك. حسين. انت وين جاي تروح؟ اخ. يلا لحظة لحظة. يا شباب. لا تزغلط حسين. اخ والله احس ضربه حيل. لا لا يلا يلا يلا. يلا. حسين حسين نزل. قاعدة شاي. بدك شيبس؟ عراقي. ها؟ فاهمين؟